برأيك شو أسباب العنوسة اليوم بالبلد؟ سبب العنوسة الأوضاع أولاً، وعدم تأمين بيت للشاب، الحالة المادية أكبر الحالة المادية، الأوضاع الاقتصادية. طبعاً يعني. أكيد. طيب شو السبب؟ ليش الأوضاع الاقتصادية؟ بسبب الحروب. هلا قلنا من قد من 2011 ونحن في وضع حرب، والحمد لله يعني هلا الوضع بيتحسن إن شاء الله. ما عم يقدروا يأمنوا بيت الشباب؟ أكيد. الحالة المادية صعبة. مزبوط. يعني. كم سنة بدهم ليشتغلوا ليقدروا يجيبوا بيت؟ هلا بدهم سنين، بدهم أقل شيء 10 سنين. أقل شيء يعني. أقل شيء يأمن. طيب شو عم تكون متطلبات البنت وقت عم يجوا يطلبوها؟ البنت أكثر شيء بتطلب بيت، إنه تقعد ببيت، إنه مو أجار، إنه تقعد ببيت ملك. تمام. هاي أكثر شيء. ايه، ويكون مأمن بوظيفة، بعمل.